التمارين الخاصه بليكيليبر دان كور وندوزو لواحد التمرين اللي هو شامل، يعني اللي غادي يجمع ما بين لي دو كور équilibre d'un corps soumis à 3 forces équilibre d'un corps successible de tourner autour d'un axe fixe. يعني هاد التمرين عطيته لكم على اساس انكم راه خدمتوا التمارين الاخرين، ما بقاش عندكم مشكل في التطبيق ديال لي كونديسيون ديكيليبر، ما بقاش عندكم مشكل في لي بروجيكسيون دي فيكتور فورس. يعني اللي كان مازال ما خدم التمارين الاخرين يخدمهم عادي يدوز لهاد التمرين هذا. Alors, on considère le dispositif suivant. Il est formé par يعني شوفوا هذا التركيب هذا شنو فيه. Une tige AB عندي واحد une tige de longueur L يعني من A حتى ل B راه la longueur ديالها هو L de masse négligeable. يعني هذا الشيء راه مهم اللي كيعطيونا في لي دوني de masse négligeable. شنو كتعني فاش غادي نجيو نخرجوا التمرين. Et mobile autour d'un axe fixe delta. يعني هاد لا تيج قادة انها تدور على هاد لاكس دلتا. لاكس دلتا راه هو هذا، يعني لاكس لي بيربونديكولير على هاد البلون هذا، يعني راه خارج لعندنا هاد لاكس دلتا على من كدور هاد لا تيج. بلاسي او بوين او يعني كاين في هاد النقطة او perpendiculaire au plan de la figure. قلنا perpendiculaire هاد لاكس tel que OB، يعني هاد المسافة هادي OB شنو كتساوي؟ كتساوي هي الطول ديال هاد لاتيج كاملة على 4. مناش كيتكون عاوتاني هاد التمثيل؟ من ان ريسور دو ريدور كا. فينا هو لو ريسور؟ هو هذا دو ماس نيغليجابل، تا هو عنده واحد لا ماس نيغليجابل اي بيربونديكولار ا لاتيج، يعني هو كيكون مع لاتيج واحد الزاوية قائمة، يعني بيربونديكولار ا لاتيج في البوين بي و إلي اتاشي، يعني فين لاصق مع هاد بي راه perpendiculaire. ان سوليد اس دو ماس 400 غرام، يعني واحد لو سوليد هنايا عطاونا لا ماس ديالو posé sur un plan incliné، هذا هو البلان incliné d'un angle alpha 30 degrés par rapport à l'horizontale، هذا هو l'horizontale et en équilibre grâce à un fil. يعني كون ما كانش هاد لو كور شادو هاد لو فيل راه يقد يكون كيتحرك ولا هذا. دابا راه في ليكيليبر بالفضل ديال هاد الخيط هاد لو فيل. انكستونسيبل يعني غير قابل للامتداد. اتاشي على الاكستريميتي ا دو لا تيج، يعني هاد لو فيل راه شاد هاد لو كور وشاد حتى لا تيج في ا. لو بلون اي سوبوزي ليس، هاد لو بلون هذا راه قالوا لنا ليس، راه مهمه هاد الكلمه ديال انكستونسيبل وليس وماس نيغليجابل. يعني البارتي الاولى، يعني هاد البارتي الاولى غادي ندرسو فيها هاد لو كور اس. représenter les forces extérieures qui exercent sur le solide S à l'équilibre. إذن فاش كيكون هاد اس في ليكيليبر شنو هما لي فورس اللي مطبقه عليه؟ بطبيعه الحال هاد لو كور اس سومي ا 3 فورس. شنو هما هاد لي فورس؟ كاين هاد لو بوا، دائما لو بوا وكيكون فيغ، يعني الا بغينا نمثلوه فيغ لو با، فيرتيكال فيغ لو با. كاين هاد لو فيل، يعني لو فيل exerce sur le corps S une force. وكاين لا رياكسيون. دابا لا رياكسيون ما غاديش نعرفوا واش نديروها بيربونديكولار لهاد لو بلون ولا انكليني دان لونغل الفا. قلنا كتكون بيربونديكولار الا كان الكونتاكت سون فروتمون، الا كان كونتاكت افيك فروتمون راه كتكون انكليني دان لونغل الفا. اذا هنايا شنو المعلومه اللي غادي تساعدنا؟ ان لو بلون اي سوبوزي ليس. فاش كيقولوا لنا هاد الكلمه ديال ليس كتعني بان راه لو كونتاكت سون فروتمون، يعني هاد راه غادي تكون بيربونديكولار. اذا عاود رسمت غير هاد البارتي لان غادي ندرسو في هاد البارتي الاولى غير هاد لو كور اس. اذا كاين قلنا لو بوا دو كور اس، هنا غادي نمثلو بلا اشال. كاين تي طونسيون دو فيل، داك لا فورس اكزيرسي بار لو فيل كنسميوها طونسيون دو فيل، بحال فاش كنقولوا طونسيون دو ريسور. اذا هاد لو فيل فين غادي يجر هاد لو كور اس؟ غيجرو بطبيعه الحال الفوق. اذا هذه هي تي.
وكاين لا رياكسيون دو بلون، قلنا لو كونتاكت سون فروتمون لان لو بلون يليس، يعني ار غادي تكون بيربونديكولير او بلون، اذا هذه هي ار. De écrire la condition d'équilibre du solide. إذا عندنا حنايا لو سوليد اس سي اون équilibre sous l'action de 3 forces، كاين بي تي و ار اللي عرفناهم هنايا. إذا لا condition d'équilibre du corps، قلنا إلا كان ان كور soumis à 3 forces en équilibre، راه لا somme ديال هاد لي فورس est égal لو فيكتور نول. إذا بي كاين شنو هما هاد لي فورس، كاين بي بلس تي بلس ار est égal le vecteur nul. هذه هي la condition d'équilibre du corps. 3. Étudier cet équilibre et déterminer l'expression de la tension du fil. إذا هنا يطلبوا منا أننا نلقاو la tension du fil T. إذا كنشوف بأن عندي P ولكن ما عنديش لا فالور دو ار، اذا كيفاش غادي ندير نجبد لا فالور دو تي؟ اذا قالوا لي هنايا ايتودي سيت ايكيليبر، يعني باش ندرس هاد ليكيليبر غادي اما نستعمل لا ميثود جيومتريك ولا لا ميثود اناليتيك بور ديتيرميني تي. اذا نستعمل لا ميثود اناليتيك هنايا. في لا ميثود اناليتيك قلنا كنحتاجوا واحد لو روبير اورتونورمي اللي غادي نديروا عليه لا بروجيكسيون دي فيكتور فورس. اذا كنختار هاد لو روبير او اكس او ايغريك. علاش كنختاروا هنايا؟ راه تقد تختار هاد لو روبير فيما بغيتي، اجي لهنا ودير هاد لو روبير، غير خاصك دير لا ترانسلاسيون دي فيكتور باش تعرف لي زونغل اونتر لي فيكتور و لاكس او اكس اي او ايغريك. اذا اسهل طريقه هي كنجيبوه لهنايا وكنشوف. دابا باش نلقى هاد لا فالور دو تي خصني ندير لا بروجيكسيون اما على لاكس او اكس ولا على لاكس او ايغريك. كنلاحظ انا هنايا بان الا درت لا بروجيكسيون سور لاكس او ايغريك غادي تكون عندي واحد في ليكسبرسيون، غادي تكون عندي ار. انا هاد ار ما عندي حتى معلومه عليها، يعني ما عنديش لا فالور ديالها. اذا خصني واحد البروجيكسيون اللي ما تكونش فيه ار. اذا باش ما تكونش ار غندير البروجيكسيون سويفون او اكس، لان لا بروجيكسيون دو ار سويفون او اكس زيرو، وبالتالي غادي نتخلص من هاد ار، ما غاديش تبقى عندي. اذا غادي نختاروا نرجعوا لهاد لا ريلاسيون و لا بروجيكسيون دو لا ريلاسيون 1، يعني غادي نسقطوا هاد لا ريلاسيون 1 على ان اكس، قلنا على لاكس او اكس، لان الا درنا لاكس او ايغريك غادي تخرج لنا ار وحنا ما عندناش لا فالور ديالها. اذا لا بروجيكسيون سور لاكس او اكس بالنسبه لتي، لا بروجيكسيون ديالها سور لاكس او اكس هي راها كامله سويفون لاكس او اكس، يعني تي اكس راه هي تي وغاده مع لو سونس ديال او اكس، وبالتالي لا بروجيكسيون دو فيكتور تي سور او اكس سي تي. هنايا تي نمشيو للبي. اذا بي كنشوفوا بان الى يعني درنا الامتداد ديال هاد لاكس ديال لاكس او ايغريك هذا وديال لاكس او اكس، كنلقاو بان هاد بي راه عندها واحد لا كومبوزونت سويفون او ايغريك واحد لا كومبوزونت سويفون او اكس. اذا هادي بي اكس. اذا باش نلقى يعني لا بروجيكسيون دو بي سور هاد لاكس او اكس هي هادي. كنشوفوا هاد الفيكتور بي اكس راها يعني دو سونس كونترير مع او اكس، يعني غادي تكون عندي هنايا ضروري غادي تكون عندي الموان. عاد نشوفوا شنو هي ليكسبرسيون دو بي اكس. اذا هاد لا فالور هادي، يعني هاد المسافه هادي، هاد القطعه هادي اللي هي بي اكس، خصني نعرف شنو هي هاد الزاويه هادي ولا نعرف هاد الفا فينا هي هنا. اذا الا خديت هاد الفا هادي، قلنا شفنا في التمارين الاخرين راه هي هادي. علاش؟ راه نقدروا نبرهنوا عليها ببليزيور ميثود. المهم نتوما في يعني في الفيزيك ما مضطرينش انكم تبرهنوا، ولكن خصكم تعرفوها فين كاينه، تعرفوا هاد الفا واش هي هادي واش هادي اكسترا. دابا هنا باش كنعرفوها يعني طريقه بسيطه، كناخذوا هاد المثلث هذا. اذا هاد المثلث عنده واحد الزاويه قائمه وعنده هنايا الفا وعنده هاد الزاويه هادي، وناخذوا هاد المثلث هذا
اذا هذا المثلث عنده هاد الزاويه مشتركه مع هاد المثلث هذا، وعنده هاد الزاويه هذه حتى هي قائمه يعني 90 درجه. اذا هاد الزاويه اللي بقات شنو غادي تكون؟ يعني هو بحال هذا عنده حتى هو الفا وعنده 90، اذا عنده هاد الزاويه مشتركه وعنده 90. اذا هاد الزاويه هذه اللي بقات هنا ما يمكن لها تكون غير الفا. اذا هذه غير طريقه بسيطه، ما كاينين بزاف ديال الطرق باش نبرهنوا على هاد الفا. اذا ندوزو لا بروجيكسيون. قلنا هاد الضلع هذا لو كوتي اوبوزي دو الفا. اذا فاش كنقولوا كوتي اوبوزي فاش يكون قبالة الفا راه كنخدموا سينوس. اذا سينوس الفا فوا هاد ليبوتينوز يعني الوتر، اكبر ضلع في هذا المثلث اللي قائم الزاويه. اذا اكبر ضلع هو بي نيت. اذا فوا بي ايتيغال 0، ومن هنا غادي نجبدوا تي. اذا تي ايتيغال سينوس الفا فوا بي اللي هي سينوس الفا فوا ام فوا جي، لان قالوا لنا ديتيرميني. اذا هنايا étudier déterminer l'expression de la tension en fonction de la masse ou alpha ou g. ها هي la masse، ها هي g وها هي alpha. اذا هذا هو l'expression اللي بغاونا نلقاوه. ندوزو لسؤال question 4. calculer la valeur de t. اذا كلشي عندنا alpha. إذا عندنا la valeur de alpha. Alpha est égal 30 degrés. M est égal 400 grammes ou G est égal 10 newtons par kilogramme. غادي نعوض. إذا T est égal sinus 30 fois هاد 400 غرام خصنا نحولوها بالكيلوغرام. C'est 0,4 fois 10. إذا c'est 10 fois 0,4 c'est 4 ou sinus 30 c'est 0,5. إذا T est égal 2 نيوتن. إذا ندوزو للبارتي الثانية اللي غادي ندرسو فيها l'équilibre de la tige AB. Représenter les forces extérieures qui s'exercent sur la tige AB. إذا هاد la tige AB est en équilibre sous l'action de في الحقيقة هي 4 forces. كاين لو بوا، ولكن هاد لو بوا قالوا لنا في الاول بان لا تيج دو ماس نيغليجابل. فاش كيقولوا لنا لا ماس نيغليجابل يعني حتى لو بوا نيغليجابل، يعني ما كنبقاوش نهضروا على لو بوا، لان لو بوا يتقال ام فوا جي. الا كانت ام غادا لصفر يعني الا كانت ام صغيره بزاف حتى لو بوا كيكون نيغليجابل. اذا غادي نعتبروا هنا بان هاد لا تيج سومي ا 3 فورس. كاين لا فورس اكزيرسي بار هاد لو فيل. اذا غادي نمثلوها. هذه هي تي اف يعني لا طونسيون دو فيل. اذا لو فيل كيجر هاد لا تيج لهاد الجهه، يعني غادي تبغي تدور هاد لا تيج، وبالتالي شكون اللي كيخليها اون ايكيليبر؟ هاد لو روسور اللي غيجرها عاوتاني في الجهه الاخرى. اذا هاد لو روسور اكزيرس اون فورس اللي غادي نسميوها تي بي، لان راه فرضوا علينا نسميوها تي بي. إذا لا طونسيون دو روسور في البوان بي. وكاين لا رياكسيون. اذا لا رياكسيون دو لاكس دلتا. اذا باش نمثلوا هاد لا رياكسيون دو لاكس دلتا خاصنا يعني نخدموا لا كونديسيون، لا بروميير كونديسيون ديكيليبر، يعني لا سوم ولا لا دوزيام كونديسيون اللي درنا، يعني لا سوم دي فورس، يعني لا سوم فاش كيكون واحد لو كور سكسيسيبل دو تورني اوتور دان اكس فيكس اون ايكيليبر، راه لا سوم دي فورس ايت ايغال لو فيكتور نول. وفاش كيكون لا سوم دي فورس ايت ايغال لو فيكتور نول راه كيكونوا هاد لي فورس كونكورونت، يعني كيتلاقاو في واحد النقطه. اذا غادي ندير الامتداد ديال هاد لاكس ديال هاد لا ليني داكسيون ديال هاد لا فورس هادي وديال هاد لا فورس، ويعني هاد اكس هتلاقى معاهم، وبالتالي غادي يكون هذا هو الاتجاه ديالها. اذا هذه هي ار. 2. Écrire la condition d'équilibre traduite par le théorème des moments de la tige. إذا عندي هاد la tige est en équilibre sous l'action de 3 forces. قلنا TB est la force exercée par
هاد لو ressort la force exercée par le fil ou la réaction du ديال هاد l'axe de rotation. إذا d'après la condition d'équilibre راه عندي la somme des moments قلنا la tige en équilibre alors la somme des moments ديال هاد les forces كاملين est égale 0 يعني le moment de R plus par rapport à delta plus le moment de TB par rapport à delta plus le moment de la force exercée par le fil TF par rapport à delta est égal 0. Donc, il y a la condition d'équilibre. 3. Donner l'expression du moment de chacune de ces forces. إذا غادي نرجعوا لهاد les forces ونحددوا le moment ديالهم. إذا بالنسبة la force R عندي R passe par l'axe de rotation alors le moment ديالها est égal 0. Deuxième, le moment de la force exercée par le ressort. Le moment, l'expression ديالها c'est dB fois la distance entre l'axe, entre la ligne d'action ديال هاد la force هادي ou l'axe de rotation. إذن هاد la distance بيناتهم هي هادي. إذن هي OB. ولكن هنا قبل ما نحدد هاد لو مومون دو تي خصني نختار واحد لو سونس دو روتاسيون arbitraire بوزيتيف. اذا مثلا نختار هنايا راه لو سونس بوزيتيف وبالتالي الا خديت هاد لا فورس هادي راه كتجر هاد لا باغ لهاد الجهه وبالتالي راه كتدورها في لو سونس اللي اختاريت انا بوزيتيف. اذا هاد لو مومون غادي يكون بوزيتيف. او بي هاد او بي راه عطاوها لينا هنايا لان سي بلس تي بي fois OB c'est L sur 4. Il y a la longueur de la tige sur 4. Deuxième, le moment ديال la tension exercée par le fil, la tension du fil. إذا هاد le fil غادي يدور هاد la tige يعني كون طبقنا غير هاد la force exercée par le fil غادي يدور هاد la tige في le sens contraire. وبالتالي le moment ديالو غيكون فيه الموا. إذا موا TF يعني la force exercée par le fil fois la distance entre eux. Donc, la force هادي la distance entre la force et l'axe de rotation. Donc, غادي نديرو الامتداد ديالها هي قلنا la plus petite distance يعني la projection de haut sur la ligne d'action. إذا غادي ندير هاد الامتداد وندير لا بروجيكسيون هي هاد المسافه هادي هي اصغر مسافه بيناتهم. اذا هاد المسافه هي او اش. اذا او اش. دابا خصني نحدد شنو هي هاد او اش. اذا الا خديت هاد الزاويه ما بين هاد لا تيج وهاد لا ليني داكسيون راه هي الفا لان عندي هاد لو بلون مع هاد لا تيج راه باراليل وعندي هذا كيقطعهم بجوج وبالتالي هاد الفا اللي هنا هي اللي غتكون هنايا. اذا باش نحدد او ا هي هاد او ا راه لو كوتي اوبوزي دو الفا. اذا فاش كنسمعوا كوتي اوبوزي سي سينوس. اذا سينوس او اش هو سينوس الفا فوا ليبوتينوس سي ا او. اذا فوا ا او. هاد ا او هادي راه هي ال هي هاد لا لونغور دو تيج كامله موا هاد لا لونغور موا ال سور 4. اذا ا او راه هي ال موا ال سور 4 اللي هي 3 سور 4 ال وبالتالي او اش شنو غادي تكون هي سينوس الفا فوا 3 سور 4 ال. هذه هي او اش. دابا نجيو نعوضوها هنايا هي موا تي اف فوا sinus alpha fois 3 sur 4 L. هذه هي le moment de tension du fil. دابا بقينا نحددو شنو هو هاد لا tension du fil. لأن بما أن عطاوني في المعطيات هاد لو فيل inextensible يعني غير قابل للامتداد. إلا قالولنا غير قابل للامتداد يعني هاد لا فورس اللي كيطبقها على هاد لو كور اس راه هي نفسها لا فورس اللي كيطبقها على لا تيش. اذا هادشي اللي كتبناه هنا لو فيل اي انكستونسيبل دونك il garde la même tension en tout point. بالتالي هاد تي اف هي تي هي نفسها اللي حسبنا في الجزء الاول اللي لقينا فيها 2 نيوتن وبالتالي هاد لو مومون
دو تي. اذا هاد تي اف راه هي تي، غنبدا غادي نسميها دابا تي est égal moins t fois sinus alpha fois 3 sur 4 L. 4. Déduire l'expression de la tension du ressort TB au point B en fonction de M, G et alpha. هاد M هي la masse du corps S. إذا هنايا غادي نطبقوا théorème des moments. Donc, d'après le théorème des moments, la somme des moments des forces exercées sur la tige est égale 0. غادي نعوضوا بداكشي اللي لقينا في السؤال اللي قبل. عندي هادي كتساوي 0 وهادو كنعوضهم بلي زيكسبرسيون ديالهم ونجبد هاد تي بي. يعني عندي L sur 4 و 3 sur 4 L غادي نضرب على هاد L sur 4 L sur 4. اذا تي بي شنو غادي تبقى؟ هي تي يعني لا طونسيون دو فيل فوا 3. اذا غندير هنايا 3 فوا تي fois sinus alpha. إذا هذا هو l'expression de TB. ولكن هنايا قال لك en fonction de M و G و alpha. يعني ما تبقاش عندي هنايا هاد تي وما عنديش انا M و G في هاد l'expression. إذا غادي نعوض هاد تي بالاكسبرسيون ديالها اللي لقيناه في الجزء الأول هنايا. إذا هي 3. لقينا بأن تي كتساوي ام جي فوا سينوس الفا. سي ام فوا جي فوا سينوس الفا. هذه هي تي عاد فوا سينوس الفا. إذا شنو غيكون ليكسبرسيون دو تي بي؟ سي 3 ام فوا جي فوا سينوس الفا او كاري. إذا هذه هي ليكسبرسيون دو لا تونسيون دو ressort. 5. calculer la valeur de TB. إذا لا فالور ديالها غادي نعوضو هاد لي غروندور ب لي فالور ديالهم. سي 3 فوا ام جي سي 0.4 فوا 10 فوا سينوس 30. قلنا سينوس 30 راه هي 0.5 او كاري وغادي نلقاو بأن تي بي est égal 3 نيوتن. 6. Déduire l'allongement delta du ressort. إذا لقينا la valeur de TB وعندنا TB est égal K fois delta L. K هو la constante du raideur. Alors delta L est égal TB sur K. إذا TB c'est 3 ou K c'est 30. إذا la constante de raideur c'est 30. Alors c'est 0.1 mètre. إذا هذه هي l'allongement du ressort. تنبقات هاد لابارتي الثالثه حاولوا تخرجوها ولا ما عرفتوش الحل يعني داك الساعه نديرو فيديو اخر باش نشرحوا فيه هاد لابارتي هادي حيت راه جا الفيديو دابا طويل بزاف. بالنسبه لهاد لابارتي طلبوا منكم ان تحددوا لا فالور دو ار لان ار راه لو مومون ديالها اللي تيغال زيرو ماشي لانتونسيتي دو ار. اذا هنا طلبوا ان تحددوا لانتونسيتي دو ار. إذا شنو غادي ديروا؟ غادي تطبقوا لا دوزيام كونديسيون ديكيليبر اللي كتقول بأن لا سوم دي فورس إت إيغال زيرو وغادي تطبقوا داك إما داك لا ميثود جيومتريك ولا لا ميثود أناليتيك باش تحددوا هاد ار وتحددوا حتى لونغل بيتا. شنو هي هاد لونغل بيتا؟ قالك هي اللي ما بين هاد ار وما بين الفيرتيكال يعني هذه هي بيتا. يعني غادي تحددوهم ب لي كونديسيون ديكيليبر دان كور سومي ا 3 فورس.